المجتمع المسلم، وهي منتجة أمهات الأجيال وأبطال الأمة أيها الإخوة الكرام. ولقد امتن المولى تبارك وتعالى على عباده بهذه الأسرة قال تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ولقد وصف المولى تبارك وتعالى هذه الألفة بين الزوجين فقال: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. انظر إلى هذا الوصف العظيم من المولى تبارك وتعالى إلى هذه العلاقة والمودة والرحمة بين الزوجين، وهذا أبلغ وصف لهذه الرابطة الزوجية، كأنه لباس الذي يقي صاحبه البرد والحر أيها الإخوة الكرام، أو أن يستره من أعين الناس. أيها الإخوة الكرام، إن بناء الأسرة أمر عظيم، ولعظمة هذا الأمر اهتم الإسلام وحرص الإسلام على توجيه المؤمن بما يكون سببا لبناء هذه الأسرة بناء قويا غير قابل للهدم، فأمر باختيار الزوجة الصالحة والزوج الصالح، واهتم بشأن المولود أيها الإخوة الكرام منذ ساعته الأولى، فشرع الأذان في أذنه اليمنى والإقامة في أذنه اليسرى، وتسمية هذا المولود بأحسن الأسماء وتربيته بأحسن التربية وأفضل أساليب التربية، لأن صلاح هذا النشء وهذا المولود هو صلاح الأمة وصلاح الأسرة، والأسرة بذاتها هي في الحقيقة صلاح للمجتمع وفلاح للأمة بأسرها أيها الإخوة الكرام. ألا وإن من أهم ما يدمر قواعد الأسرة ويشتت شمل هذه الأسرة ويمزق كيان هذه الأسرة وينسف جذور هذه الأسرة هو الطلاق أيها الإخوة الكرام. نعم، الطلاق أيها الإخوة الكرام، وما يخلفه من دمار وتشريد وما ينتج عنه من سلبيات. كثر الطلاق أيها الإخوة الكرام حينما استخف الأزواج بالحقوق والواجبات وضيعوا الأمانات. سهر، ضحك مع الغرباء ومع الأجانب، وغضب في داخل البيت. حينما كثر الطلاق، حينما فقدنا زوجا يغفر الزلات ويخاف الله ويحفظ العهود ولا ينسى الأيام الماضية والذكريات الطيبة بين الزوجين. كثر الطلاق حينما فقدنا الصالحات القانتات الحافظات للغيب بما حفظ الله، حينما أصبحت المرأة طريقة اللسان، تخرج متى شاءت وتعود متى شاءت، مضيعة حقوق الأزواج أيها الإخوة الكرام. وانظر إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم، انظر إلى الحبيب وهو يحذر، لأن الطلاق له أثر مباشر وتدمير للأسرة، تدمير لهذا البنيان العظيم. فقد حد الإسلام الله عز وجل حد حدودا وأوجد له ضوابط، ولم يتركه لعامة العامتين ولا له اللاهين، بل إن الله سبحانه وتعالى شدد فيه تشديد عظيم. وانظر إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم وهو يقول: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا من غير بأس فحرام عليها ريح الجنة. أي مرأة تطلب الطلاق من زوجها بدون سبب مقنع، بدون سبب يحتم عليها أن تطلب الطلاق، يقول النبي: حرام عليها ريح الجنة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عظيم: ما أحل الله شيئا أبغض إليه من الطلاق. نعم، حلال الطلاق، لكن
هذا اليوم المبارك لأستعرض أحكام الطلاق وحدود الطلاق وضوابط الطلاق، ولكنني أعرض أمامكم أيها الإخوة الكرام الجوانب التربوية والآثار السلبية والأسباب المباشرة للطلاق. أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون، حتى لا نقع في أزمة الطلاق وسلبياته لابد أن نتخير الزوجة الصالحة المناسبة، الزوجة ذات الدين، الزوجة التي تعرف حق الله جل وعلا وحق زوجها عليها وحق أبنائها عليها وما لها من حقوق على الآخرين. وحتى تستمر الحياة ويغلق باب الطلاق لابد من الاعتناء باختيار الزوجة، فليس الجمال وحده هو الميزان، ليس الجمال. مع الأسف الشديد أغلبية الشباب اليوم يبحثوا عن الجمال، وليس النسب وحده هو سبب الملائمة، ولكن ابحث دائما عن ذات الدين لتسر عينك ويطمئن فؤادك وتعيش أسرتك في هناء. في الحديث النبوي الذي يقوله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ونسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وكما أن الدين في المرأة مطلوب فكذا بالزوج مطلوب أيها الإخوة الكرام، والعناية بذلك في الزوج أشد، إذ أن عقدة النكاح في يده، الأمر في يد الزوجة أيها الإخوة الكرام. ومن المعلوم أن من أسباب الطلاق ذاك الشاب الغير متدين الذي هدفه المتعة واللذة، والمرأة عنده سلعة متى استغنى عنها أبدلها بالعشيقات والصاحبات والرفيقات والأجنبيات، استغنى عنها خلاص يكفي. لذلك أيها الإخوة الكرام، ومع أهمية نقطة الدين في الزواج، إلا أننا نرى بعض الآباء يزوج ابنته لغير ذي الدين، فما يجري من وراء ذلك إلا الخسران. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من ترك هذا المقياس. في الحديث النبوي الشريف قال صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. قال بعض المفسرين: أي إن لم تزوجوا من ترضون دينه وخلقه وترغبوا في ذي الحسب والمال تكن فتنة وفساد أيها الإخوة الكرام، لأن الحسب والمال يدفعان إلى الفتنة والفساد عادة أيها الإخوة الكرام. وقيل: إذا نظرتم إلى صاحب المال والجاه يبقى أكثر الرجال والنساء بلا تزوج فيكثر الزنا ويلحق العار والغيرة بالأولياء فيقع القتل أيها الإخوة الكرام. لذلك سبب العناية بالدين هو أن كل من الزوجين يراعي حقوق الآخر ويراعي دينه، ورغبة فيما عند الله عز وجل تستمر الحياة الزوجية ويعيش الجميع في سعادة والتئام. إذا من أسباب الطلاق الزوج أو الزوجة الذي لم يراعي واحد منهما الله جل وعلا ولم يعلم أن له عليه حقا، حينئذ تنقلب الحياة إلى جحيم. فعلى الزوج ألا يلجأ إلى الطلاق إلا بعد أن ييأس من إمكانيات دوام الحياة الأسرية، وبعد أن يأخذ كل أسباب العلاج أيها الإخوة الكرام، وأهمها أن يقوم بواجبه تجاه زوجته وأسرته. أول عملية قبل ما تبحث عن الطلاق: هل أنت تؤدي حق الزوج والأولاد والبيت؟ ثانياً أن يكون قدوة صالحة لهم، وبعد ذلك يطالب بحقوقه. فإن أبت الزوجة أيها
فكر في الطلاق، وربما لم يجتمعا في الأسرة إلا خلال مدة قصيرة، ومن ذلك عدم مراعاة كل منهما للآخر حال غضبه وتعبه أو همه وغمه. قال صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة، أي لا يبغض إن كره منها خلقا رضي منها آخر. قد يجوز فيها بعض الصفات مجنية، ولكن فيها صفات كثيرة ممتازة. لا تنظر إلى مساويها فقط، ولا تنظري أنت أيها المرأة إلى مساوئ الزوج فقط، انظري إلى حسناته، انظري إلى الأشياء التي يقدمها. ألا وإن من أسباب الطلاق الأهل أيها الأخوة الكرام. نعم، وأنا أقف أمامكم وتعرض أمامنا كثير من القضايا. الأهل هم أسباب، وكثير من الحالات الأهل هم سبب الطلاق. يوصل الزوجين إلى الطلاق، سواء أهل الزوجة أو أهل الزوج، إذ أن الكثير من الأزواج أو الزوجات يسمح لأهله بالتدخل في حياته الزوجية، وهذا خطأ فادح ومقبل مزلة القدم ليس بهين. فكم من زوجة طلقت بسبب تحكم أهل الزوج وتدخلهم في خصوصيات لا علاقة لهم بها في أمور بين الزوجين. لا أنا كوالد مسموح لي أتدخل فيها، ولا زوجتي كوالدي مسموح لي أتدخل فيها. هذه أمور بين الزوجين، بين ابني وزوجته، لا علاقة لي بها. لذلك أيها الإخوة الكرام، وكم من زوجة طلقت بسبب تدخل أهلها، وخاصة الأم أو الإخوة والأخوات، وما يملون عليها من إملاءات أدت إلى الخسران العظيم، أدت إلى الطلاق. والواجب على الزوج والزوجة ألا يخرجوا ما في البيت إلى خارجه. هناك قدسية للبيت وهناك أسرار للبيت، لا يسمح للزوج أو الزوجة إخراجها إلى خارج البيت. وأن لا يمكن أحد كان من كان من التدخل في الحياة الزوجية. وعلى ذوي الزوجين أن يتقوا الله في أبنائهم ويكفوا أيديهم عنهم ويتركونهم ليعيشوا في سعادة. ولكن المصيبة أن الكثير من أهالي الزوجين لهم تصرفات تدمر كيان الزوجين وأسرة الزوجين، فالله المستعان على ذلك. من أسباب الطلاق أيضا أيها الأخوة الكرام المغالاة في المهور وتكاليف البناء وتأثيث البيت. أحيانا الزوج تطلب أمور من الزوج جبال لا تتحملها. هذا بدي أغيره، هذا بدي أحطه، هذا مش معجبني، هذا رخيص، هذا غالي. يتزوج الزوج وعلى كاهله ديون لا تحملها الجبال، فيبدأ بكراهية الزوجة لأنها هي التي أدخلته في هذا المستنقع، في هذا الباب. أو أحيانا تكون المهور غالية فيترك حقدا في قلب الزوج على أهلها. أعظم الناس بركة أيسرهن مؤونة، أقلهن مهرا. فلماذا المغالاة في المهور؟ لماذا المغالاة في المهور أيها الأخوة الكرام؟ أيها المسلمون، الأسباب كثيرة جدا، ولكن أهم ما يطرح في موضوع الطلاق. وأنا أقف أمامكم كل هذا الذي تحدثته مقدمة لأضع أمامكم من هو الضحية. من الضحية في الطلاق أيها الأخوة؟ من الضحية في الطلاق؟ من الخاسر؟ من الذي تقع عليه كل سلبيات الطلاق؟ إذا أردتم الإجابة فادخلوا إلى الإصلاحيات. وين في إصلاحيات في إسرائيل؟ ادخلوا واسألوا المجرمين الصغار واسألوهم كيف أصبحتم مجرمين. اسألوه أين والدك؟ أين الوالدة؟ ألم يربيانك؟ إذا أردتم الإجابة اسألوا الشوارع، اسألوا المقابر أيها الأخوة الكرام، اسألوا المقابر. إذا أردتم الجواب اسألوا أصدقاء السوق كيف تجدون الفرائس، اسألوا المستشفيات النفسية والمصحات، اسألوا الراسبين في الدراسة والدراسات والراسبات، اسألوا مرتدي الليالي المظلمة، اسألوا مستنقعات المخدرات وغيرها بالسجون، اسألوا التشرد والضياع والهم والغم والضغط
فاعلموا أن الأب جنى عليه بكلمة الطلاق. إذا رأيتم طفلا أخذ يبحث عن الحنان والعطف بين أحضان أصدقاء السوء وأهل اللهو والفجور، فاعلموا أن الأب جنى عليه بكلمة الطلاق. إذا رأيتم طفلا ملت منه كراسي الدراسة لبلادة ذهنه وعدم فهمه، فاعلموا أن والده جنى عليه بالطلاق. إذا رأيتم شابا ضاع هدفه وتاه أمله ولم يجد بدا من الهرب من واقعه إلا بالمخدرات، فاعلموا أن والده جنى عليه بالطلاق. لست أقول أيها الإخوة الكرام أن الشاب إذا وقع في المخدرات والضياع والفشل الدراسي لا سبب لذلك إلا الطلاق، ولكني أقول إن من الأسباب الرئيسية لكل ذلك هو الطلاق. الأب هو الجاني والأم هي الجانية. الأب هو الجاني لأن العصمة بيده والعقد بيده، لم يصبر واختار سعادته على سعادة أبنائه. يحتاج إلى هذه الكلمة أيها الإخوة الكرام. كم من ولد يدخل إلى البيت يحتاج إلى أن ينادي على والده يابا، لا يجده في البيت. ضيعناه يا أخواني، ضيعناهم لأجل الأنانية، الأنا، لأجل الشهوات والملذات. يبحث عن والديه لا يجد من ينادي عليه، لا يجد إلا دموعه تعبر عن ألمه أيها الإخوة الكرام. ألا فاتقوا الله في الأبناء، ألا فاتقوا الله في الأبناء. أيها الآباء لا تكونوا سببا في طلاق أبنائكم أو بناتكم، اتقوا الله فيهم، اتقوا الله فيهم، اتقوا الله في الأبناء والبنات، ولا تكونوا أنتم سببا لدمار أبنائكم فيدعون عليكم بعد موتكم لأنكم كنتم السبب. نحن في مجتمع محيط بالسلبيات من كل جانب، فكيف هي حال من تدمرت أسرته وانهارت أركانها وتدمرت مراكز الحصانة والحماية لديه؟ لا أعتقد إلا أنه سيكون واحدا مما يغوص في غياه بظلمة مستنقعات الضياع والرذيلة. والسبب هو الطلاق، والسبب هو تشتت الأسرة، تشتت الأسرة أيها الإخوة الكرام. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أما بعد أيها الإخوة الموحدون، أيها الآباء، أيتها الأمهات، إن المشاكل الزوجية هي ملح الحياة، لا يخلو بهم من مشاكل أيها الإخوة، وشيء طبيعي أن تكون هناك مشاكل، مش كل الأيام عسل أيها الإخوة الكرام، شيء طبيعي أن تحدث إشكاليات في داخل البيوت ولا يخلو بيت من مشاكل، لكن هناك ما يسمى، وأنا أوجه كلمتي إلى الشباب، أوجه إليكم أبنائي هذه الكلمة: يا من لكم أولاد صغار، يا من تزوجتم حديثا أو قديما، هناك ما يسمى بفن إدارة الخلافات في داخل البيت. فيش بيت فيش مشاكل، وأنا أولكم كلنا نعاني من مشاكل زوجية أحيانا، ولكن هناك فن لإدارة هذه الخلافات. هناك ما يسمى بالصبر، هناك ما يسمى بقضم الغيب وتأجيل النقاش، مش قدام الولاد. ففي المنزل شركاء لهم حقوق ولهم مشاعر وهم مسؤولية وأمانة أيها الإخوة الكرام. ولادك أمانة بالطبع، عندما يرى الأب والأم في سعادة متفقين الأولاد سعيدين، وإذا رأوا غير ذلك سينعكس عليهم. والله جل وعلا يقول: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فما أحقرها يوم القيامة أيها الإخوة الكرام. وربما كانوا في الدنيا خزي وندامة، فقد ذكرت بعض الدراسات أن كثرة الخلافات والشجار بين الزوجين لها آثار وخيمة على المجتمع والأجيال، من أهمها خروج
جيل حاق على المجتمع لفقدان الرعاية منه ووجود أفراد متشردين، انتشار السرقة والاحتيال والنصب وتفشي الجريمة والرذيلة في المجتمع وزعزعة الأمن والاستقرار وعدم تماسك المجتمع وعدم الشعور بالمسؤولية والانحطاط لأخلاقيات والانحراف وعدم احترام سلوك وعادات وأعراف المجتمع وتدهور سمعة الأسرة ومن ثم سمعة البلد ومن ثم سمعة الأمة وهيبتها. وخلاصة القول نقول خلاصة الأمر أن على الوالدين أيها الإخوة الكرام التنبه والحذر من كثرة الشجار والخصام أمام الأولاد، فإن له آثار وخيمة قد لا يشعران بخطرها إلا بعد حين. العقوق، الفشل، الانطواء، المرض النفسي، الانحراف، العناد، أمراض تفشت وعمت وطمت. ثم تكثر الشكوى من حال الأبناء والبنات وما يصيبهم من أعراض وأمراض، ثم لا يسعى الآباء والأمهات إلا الرفض للقراء والمشعوذين والمستشفيات بطردوا على مشايخ: أنا بحل لك مشكلتك، أنا بحل عقدة ابنك، هذا الولد الذي عاش من صغره على المشاكل بين الأب والأم. المشرف اللي يحل المشكلة. التربية فن أيها الأخوة الكرام، وإدارة فن والمشاكل والخلافات في البيت هي فن أيضا. التربية هي مسؤولية. لذلك أيها الأخوة الكرام تبكي على لبنى وأنت قتلتها وقد ذهبت لبنى فما أنت صانعه. أيها الإخوة والأخوات، أيها الآباء والأمهات، حقا إننا نعيش أزمة تربية وعناية بالأولاد، ولا يكفي أن نتمنى فقط صلاح الأولاد، بل لابد وخاصة في مثل هذه الزمان أن نهيئ للبذرة التربية الصالحة والمناخ المناسب لتنبت نباتا حسنا، لتنبت نباتا حسنا. لا يكفي أن نحمل في قلوبنا هم صلاحهم فقط، بل أن نبذل الأسباب الشرعية والمادية لنحقق هذا الصلاح. والله عز وجل يقول في الحديث القدسي: فاستهدوني أهدكم. نسأل الله أن يحفظ لنا ولكم أبناءنا وأبناءكم، ولكن لابد من نصيحة إليك يا أخي المسلم، يا من وقعت بينك وبين زوجتك خلافات. نصائح على وجه السرعة قبل أن تقع في الطلاق: اخرج من المنزل عند اشتداد الخلاف، ولا تترك للشيطان فرصة للوصول إلى منتهى. بينك وبين مرأة مشكلة يقطع من الدار، أساس تهدى وترجع وانت هادي. ثانيا، لا تتسلط في رأيك ولا تعتقد أن الرجولة تظهر في ذلك. والله لا أطلقها، والله لا أربيها. هذه ليست رجولة. الرجولة أن تحافظ على بيتك وأولادك وأسرتك. ثالثا، لا تطر من الزوج عند طلبها طلاق. أحيانا هناك بعض الزوجات ترتكب حماقة، بتقول لزوجها طلقني. لا تطر عند سماع هذه الكلمة، ولا تمكن أهل السوء والغباء تيجي تقول لصاحبك كلام تطلقني ولا تطلقها، أنت مش زلمة. لا تستشر أهل السوء والغباء وأهل الجهل وعدم الحكمة. احترم والديك، الأم والأب، وبرهما وتدلل إليهما، ولكن لا تسمح لهما أو لغيرهما أن يدمروا حياتك الزوجية بالتدخل في أمورك الخاصة، حتى وإن كان أبوك وأمك. أنت يوم على راسي، أنت يوم على راسي، لكن هذه الأمور خاصة بيني وبين زوجي. أنا بحكي لك حلها في داخل بيتك، لا تخرج أسرار بيتك إلى الخارج، ولا تسمح لأحد أن يتدخل. إذا قررت الطلاق فلا تنفذ، وارجي الأمر، اصبر واستعذ بالله من الشيطان الرجيم. استشر أهل الصلاح والحكمة مش أهل الضلال والغباء. وأخيرا، تذكر الأطفال، تذكر الأبناء ما مصيرهم، تذكر غربتهم في بيت غيرك وغربتهم في بيت
استقرارهم. اعلم أخي الحبيب أن حالة اليتيم النفسية أخف بكثير من حال من افترق والده بالطلاق. اعلم أن الضحية الوحيدة من الأبناء ربما تجد خيرا منها وتجد هي خيرا منك، ولكن الأبناء لن يجدوا. أنت بتمكن أحسن منها وأفهم منها. ذاك الرجل إخواني، ذاك الرجل الذي كانت امرأته قاسية وصعبة، فكان ابنه بار به، سألوه ما سبب هذا البر يا رجل؟ شوف وضعك وضع بيتك. قال بصبري على زوجتي، أنا صبرت عليها فالله رزقني ولد يبرني، طائع لي من أهل الصلاح. وإحنا تحدثنا في الأسبوع الماضي، كنا إذا مات ابن آدم انقطع منه من ثلاثة، وكنا واحد منهم ولد صالح يدعو له بالخير. هذا الولد الذي تصبر على سوء خلق أمه وعلى أخلاقها السيئة وعلى تصرفاتها وعلى بداءة لسانها، ربما رزقك الله بولد يرفع قدرك في الدنيا والآخرة، يجعل الله نجاة لك يوم القيامة، ربما بصبرك دخلت الجنة. ولكن لا تقع الطلاق وتضيع أبنائك وأسرتك. نسأل الله أن يحفظ لكم بيوتكم جميعا إن شاء الله. إخواني، أمران على وجه السرعة. أما الأمر الأول فإننا باسمكم جميعا نستنكر الاعتداء بالأمس على ولاية المجلس المحلي وخاصة قسم الشؤون الاجتماعية بالحرق. تم إحراق قسم من مكاتب الشؤون الاجتماعية، وهذا عمل يا إخواني لا يقبله الله عز وجل. مؤسسات البلد هي وقف، أموال المجلس المحلي والمؤسسات هذه وقف، لا يجوز العبث بها ولا اللعب بها، لا يجوز إهدار الأموال ولا تخريب المؤسسات والممتلكات. إذا كانت هناك مشاكل وحقوق، هناك كل الطرق المتاحة الأخلاقية والقانونية يمكن أن تقف أمام المسؤولين، ولكن أن تذهب وتحرق بناية المجلس المحلي أو مكاتب تقدم خدمات الجمهور، فهذا ما لا يرضاه البشر ولا يرضاه رب البشر. فنحن باسمكم جميعا نستنكر هذا العمل ولا نرضى به إن شاء الله رب العالمين. أما الأمر الثاني أيها الأخوة الكرام، فجمعية الإغاثة، الجمعية الإسلامية لإغاثة الأيتام والمحتاجين تقوم على مشروع الحقيبة المدرسية لأهلنا في الضفة الغربية وقطاع غزة وفي داخل الخط الأخضر. ربما أنت تكون سبب في رسم بسمة على وجه يتيم، طفل يتيم. ربما أنت تكون ممن يفرج فم هذا اليتيم. ربما أنت تكون سببا في أن